السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنبدأ بالدرس الأول إن شاء الله تعالى، ولكنني أريد أن ألقي بعض الكلمات المهمة قبل البدء. الأول، كل من يسمع هذه الحوارات أوصيه بتقوى الله تعالى، فإنها رأس كل طاعة، وبنية صالحة، كما هو شأن المؤمن أن يكون عمله مصحوبا بنية صالحة. نعم. الثاني، من الذي يريد أن يتعلم اللغة العربية ويتكلم بها ويترقى يوما فيوما، فعليه أن يبحث عن أحد يتكلم معه بالعربية بعد الحفظ، لأن اللغة لا تأتي إلا بالتكلم، وبدون التكلم ليس له أن يتذكر، فينسى ما حفظ شيئا فشيئا. الثالث، عدم الاستحياء والتكبر في التعلم والتكلم. كثير من الإخوة لا يتكلمون أمام الناس بلغة لا يعلمونها كي لا يستهزئ بهم أحد ويضحك منهم. لا أيها الإخوة، من الذي يتعلم لغة من اللغات فعندما يتكلم بها فيخطئ ويصيب، كالطفل الذي يريد أن يمشي فهو يسقط ويقوم، ولكنه يحاول أن يمشي ولا يقول أنا لا أستطيع، فيجيء يوم فهو يمشي. وليس الحياء في طلب العلم. قيل الميمان لا يتعلمان. المراد بالميم الأول المستحي، وبالثاني المتكبر. فأقول، من الذي يحفظ هذه العبارات ويتكلم بها أينما يكون ولا يستحي، فإن شاء الله تعالى ما هي إلا بضعة أيام وسيجد لسانه قد انطلق وتفصح، وأصبحت العربية سلسة عليه إن شاء الله تعالى. طيب، والرابع، الذي لا يفهم شيئا من هذه العبارات فيسألني فأرد عليه الجواب إن شاء الله تعالى. وأخيرا، أسأل الله عز وجل أن يغفر به ذنوبي وذنوب والدي الكريمين وأهلي وأساتذتي، ويجعله مفيدا للأمة الإسلامية، ويجعله في كفة الحسنات عند وزن الأعمال. فالآن هيا نبدأ بالدرس الأول، فهو حول التعارف. انظر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عفوا، ما اسمك يا أخي؟ اسمي محمد أمين. وما اسمك؟ اسمي محمد حامد. هل أنت طالب؟ نعم، أنا طالب. وأنت؟ أنا كذلك طالب. من أين أنت يا أخي؟ أنا من مدينة كراتشي.
فيما بعد. طيب، لا تنسنا من صالح الدعاء.